إذاعة شباب. مستمعين نمشيو للتظاهرات اللي صارت كما قلنا الأسبوع الفارط، وإحنا اخترنا اليوم باش نحكيو على أفريكا بوت كامب اللي صار 12 و13 و14 بقطب التكنولوجيا بمنوبة. كنا حاضرين خلال هذه التظاهرة اللي تفتح آفاق جديدة ومتطورة خاصة للشركات الناشئة في تونس وفي إفريقيا. كنا حاضرين في اليوم الأول لهذه التظاهرة، فما حضور مميز من قبل الطلبة من عدة دول إفريقية. كذلك بالنسبة للبرنامج كان مميز ومهم جدا خاصة في المواضيع المقترحة في البانيل في الوركشوب الموجودين اللي باش نحكيو عليهم كل تفاصيل. خلينا نمشيو تو تسويت مع مؤطري هذه التظاهرة في دورتها الأولى، نعرفوا هدف هذه التظاهرة والبرنامج المفصل. Eureka, un chemin d'accès original vers la science. Un chemin d'accès original vers la science. قيس الشيحي رسم تكنوبول منوبة اللي هي تتبع S2T سمارت تونيزيان تكنو بارك اللي تحت إشراف وزارة التكنولوجيا والاقتصاد الرقمي. ليفينمون أفريكا بوت كامب هذايا في إطار تشجيع الشباب الإفريقي في تونس، في إطار استراتيجي نتاع لاسوسياسيون لافريكس وزارة التكنولوجيا والاقتصاد الرقمي لاستقطاب الأفريكان لتونس ووضعية تونس أنها العاصمة تاع الستارت اب في إفريقيا. Par rapport aux autres objectifs, par rapport à l'événement, c'est de faire un réseautage avec les jeunes africains déjà existants en Tunisie, parce qu'ils sont des jeunes étudiants, on doit les motiver, on doit les impliquer, on doit travailler avec eux afin qu'ils reviennent motivés. Lorsqu'ils reviennent à leur pays, يبقاو معنا اتصال بينا، والاتصال هذايا باش يمكن الستارت اب اللي كانوا موجودين في تكنوبول انه يبقاو في التواصل الدائم مع الشباب هذايا يرجعوا لبلادهم، باش تكون نواة للتسويق تاع المنتوجات تاع الشركات هذوما، وتكون بلاتفورم او منصه تكنولوجيه تضم الشباب الافريقي وتضم الانيشياتيف دو ديفلوبمون ديورابل. خاطر نحن الموضوع نتاعنا هو لينوفاسيون تكنولوجيك اون فافور دي اوبجيكتيف دو ديفلوبمون ديورابل. D'abord, je me présente, je suis Daouda, de nationalité sénégalaise, cofondateur de l'association l'Afrique. L'association l'Afrique des leaders africains conscients, c'est une association qui vise à promouvoir l'entrepreneuriat et le leadership en Afrique, surtout de sensibiliser et de conscientiser la jeunesse africaine dans le domaine de l'entrepreneuriat. C'est la première édition de l'Africa Bootcamp. L'Africa Bootcamp a pour but de stimuler et de former les jeunes pour qu'ils deviennent des entrepreneurs et de les sensibiliser dans le domaine de l'entrepreneuriat pour leur dire que la meilleure manière de trouver un emploi, c'est de créer et d'innover pour la réussite de l'Afrique et le développement de l'Afrique. أول حاجة سنقدم روحي عفيف ريحي شارجيت كوميونيكاسيون في بول منوبة. كما قال قيس دونك البيوت نتاع ليفينمون سي انهم نديفلوبيو كوميونيتي جديدة نتاع دي فيتور انتربرونور تكون معناها موجودة على توت لافريك. سيغتينمون الخدمة نتاعنا مش باش تقف حد ليفينمون، فما دوطخ زيفينمون باش يكونوا معناها كونتينيتي للريلاسيون هذيا بور ديفلوبي دي اوبورتونيتي دافير كيلكو سوا بور لي ستارت اب اللي هما ايبرجي هنا في تكنوبول، واللي حاولنا نحطوهم ان كونتاكت مع البوبيلاسيون اللي جات لليفينمون، والا لي زونتربرونور فيتور اللي هما باش يكونوا حاضرين معنا بوندون لي 72 اور، هما دو ديفيرونت ناسيوناليتي حاضرين. فما عندنا دي الجيريان، عندنا موريتانيا، عندنا من السنغال، عندنا من تشاد، عندنا من الكومور، دونك اون فاريتي دي ناسيوناليتي اللي سيغتينمون باش تعطي اضافه في الكوميونيتي هذه. بالنسبه للبروغرام حابين يكون ان بروغرام ريش نون سولمون بور لي بارتيسيبون، حابين الناس الكل تستفيد من البروغرام هذا. لا بروف اللي احنا اون بريفو دونك ان وركشوب اوفير بور دي زونتربرونور اي بور دي ستارت ابور. البروغرام هذايا باش يحكي على لي زافونتاج نتاع الستارت اب اكت، كيفاش معناها لي جون انتربرونور دونك ينجموا معناتها يبينيفيسي دو سو بروغرام، و كومون دونك فير لا كانديداتور، و كي سون معناتها لي كونديسيون باش الكانديداتور نتاعهم تتقبل. هذايا ان وركشوب اوفير. ميزا بار هذايا الصباح كان فما ان بانيل افيك لي ستارت اب اللي هما ايبرجي يحكيوا على الاكسبيريونس نتاعهم اون طونك سكسيس ستوري. كيما نعرفوا بوبيلاسيون اللي جايه سو سون دي ستوديون لا بلوبار، وحابين اون لي موتيف معناتها يشوفوا دي كارير نتاع عباد بدات من دي تشالنج وقعدوا مأمنين بالحلم نتاعهم، مأمنين باللي بروجي نتاعهم، حتى وصلوا للكرياسيون تاع لي بروجي، وهما تويك قاعدين يخدموا معناتها سور دي مارشي معناها كيلكو سوا الانترناسيونال ولا اون تونيزي. زاد فما دي مارشي امبورطون بالنسبه للستارت اب اللي معانا. دونك كاين فما انترفونسيون تاع 6 ستارت اب دون لو دومين دو لاي تي دون ديفيرونت دونك سبيسياليتي. حابين ننوعوا في لي زاكتيفيتي نتاعهم هكاك باش لي بارتيسيبون ياخذوا فكره. وسيتي
يكون زاد اوكازيون بالنسبه ليهم باش يدخلوا كونتاكت مع لي ستارت اب هذوما، خاطر لي ستارت اب اللي معانا يستحقوا دي ستاجير، وزاد باش يعطيو حتى من الاكسبيريونس نتاعهم في دو جورني بورت اوفيرت. بالنسبه للي ورك شوب الاخرين اللي كونساكري بور لي بارتيسيبون من بعد الورك شوب ستارت اب اكت اللي هو مع ليكيب برومايس، نتعداو للاكتيفيتي برينسيبال دو ليفينمون اللي هي باش نخدموا على الايدياسيون اللي سويت للورك شوب هذايا باش نخرجوا بديزيدي اللي باش نخدموا عليهم tout au long les 72 heures مع les participants نتاعنا باش يتكونوا des équipes. On va présenter la thématique de l'événement اللي هو كما قال قيس وفسرها les ODD. Donc on va essayer de présenter donc les ODD pour ceux qui اللي هما ما عندهمش فكره عليهم، ومن بعد ندخلوا في الايدياسيون. عندنا des exercices معناها كنا بريباري باش نخلطوا في الاخر نتاع الورك شوب ان يكونوا عندنا des équipes مقسمين ويكونوا عندنا des idées des fiches d'idées de projet اللي هذوك ما باش يكملوا يخدموا عليهم وباش يحاولوا نخلطوا حتى les musculaires de l'application. À part le workshop l'idéation ou l'atelier de réflexion فما public speaking اللي نعرفوا اللي هي très importante باش تعاونهم هما من بعد pour la présentation des idées. عندنا كيف un workshop على الديجيتال ماركتينغ، بعد عندنا البزنس موديل كانفا اللي باش يكون هو لو كور دونك دو لا بريزونطاسيون دي ايدي، وعندنا زاد ان وركشوب على الانتربرونيا، وعندنا ان اوتر وركشوب مع ان كوتش سبيسياليزي في الانتيليجنس ايموشنيل. كيما نعرفوا الانتيليجنس ايموشنيل دونك sélectionné parmi les workshops top 10 premiers workshops معناها في 2020 اللي باش يخدموا عليهم. دونك un workshop très important. تقعد un dernier donc workshop comment préparer un pitch كيف هذايا باش يعاون لي بارتيسيبون اللي معانا باش يحضروا لي بريزونطاسيون نتاعهم باش يكونوا حاضرين لو 14 بور لو بيتشينغ فينال. بيان سور احنا ساعه نشكروا برشا لي بارتنير اللي كانوا حاضرين معانا واللي امنوا بالكونسيبت، خاطر سي نوفو كونسيبت. احنا مسلسين نخدموا لي كومبيتيسيون لي هاكاثون مي لا بوبولاسيون تاويكا ديفيرونت ونا فيزي توت لافريك وحبينا معناتها تكون حاجه ديفيرونت وسي غراس اوسي للكو اورغانيزاتور نتاعنا اللي سهل لنا لاكسي لي ستوديون هذوما. دونك لي بارتنير اللي كانوا معانا هما اون فاريتي، فما دي انتربريز اللي هما يخدموا في الدومين دي تكنولوجي، عندنا دي بانك، عندنا دي كووركينغ سبيس معانا، عندنا كيف دي اسوسياسيون. دونك اون فاريتي دي بارتنير اللي كان عندهم ابور كبير في ليفينمون سورتو لي نيفو كيلكو سوا في لي فورماسيون في الكوتشينغ في البريز اون شارج دو معناها نتاع ليفينمون. ولي بري معناها باش يكونوا اوفير مع عند اون بانك سي تاع مونطون دو 5000 دينار باش يكون ريبارتي على لي 3 premiers projets lauréats. وسينون فما دوتر كادو ا غانيي اللي باش يكونوا اوفير مع عند البول تكنولوجيك مع عند اس دو تي دو فاسون جينيرال، على خاطر عندنا دي سونتر دو فورماسيون، عندنا دي بلاتفورم دو فورماسيون ا ديستونس، عندنا ان فاب لاب اللي نجموا نعطيو دي فورماسيون غراتويت. دونك فما بليزيور افونتاج في ليفينمون هذا. Eureka, un chemin d'accès original vers la science. Un chemin d'accès original vers la science.